السلام عليكم احبابنا، راكم مع جمال زيرق. العام هذا في رمضان كاين جديد ان شاء الله. راني في قناة الوطن الجزائرية، شوفوا معنا.